تولي، ايه اللي رجعك؟ خير يا خير. نام انتي. صدقيني مش هتحسي ان في حد غيرك، واذا كنت عايزه تحسي انك عايشه وسط عيله كبيره بتحبك مش هتلاقي احسن من عيله الحاج متولي. انا سبق وقلت لك اني عشت طول عمري وانا محرومه من حنان الاب. ما تخافيش هعوضك عن كل ده، انا هبقى ابوك وجوزك وحبيبك وابنك وكل حاجه في الدنيا. طب اديني فرصه افكر. ما تنساش انك متجوزك ليه. فكري زي ما يعجبك وخدي وقتك، بس صدقيني انا هخليكي اسعد واحده في الدنيا. اشمعنى اخترتني انا وستات كتير ومالين الدنيا واي واحده فيهم تتمنك؟ بس انا بتمنك انت. معلش اديني فرصه افكر. فكري على قد ما تقدري.